السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم خاص les solutions des exercices prisme et cylindre, page 211. Exercice et problème, page 211. Exercice d'application. Parmi les objets ci-dessous, indiquez ceux qui peuvent être schématisés par un cylindre ou un prisme droit. بالنسبة للسؤال تيقول لنا من بين هذه الأشكال الأعلى الشكل اللي سيأخذ لنا شكل بريزم ولا شكل سيلندر، يعني بمعنى الأشكال اللي ستأخذ لنا شكل موشور أو الأشكال اللي ستأخذ لنا أشكال ديال أسطوانة. فعندنا هاد الخمسة ديال الأشكال شكلين سيأخذوا لنا هاد المعطيات. عندنا شكل اثنان تياخذ لنا شكل موشور اللي هو بريزم، اما شكل واحد فتياخذ لنا شكل اسطوانه اللي هو هذا الشكل هذا سيلندر. نكملوا بقيه السؤال. Précisez alors la nature géométrique de la base disque, triangle, quadrilatère. من بين هاد الخمسه ديال الاشكال اللي عندنا هنا، ديسك اللي تياخذ لينا شكل واحد هو اللي تياخذ لينا شكل ديال ديسك، اما بالنسبه للتريونغل فهو شكل رقم 2، وبالنسبه للكادريلاتير فعندنا شكل رقم 4 كادريلاتير. Exercice numéro 2. Pour chacun des prismes droites ci-dessous, nommez une de ces bases et indiquez sa nature exacte. عندنا هاد الاشكال هادي، عندنا فيغور 1 فيغور 2 et figure 3. قال لك pour chacun de prismes droites ci-dessous. les prismes droites اللي عندنا هما اللي تيتمثلوا في الفيغور 1 et الفيغور 2. ما غاديش نتكلموا على فيغور 3. قال لك نومي une de ces bases et indiquer sa nature exacte. نعطيو الاسم ديال هاد الباز لي باز اللي عندهم. عندنا هاد القاعده ديال اكس في دبل في تتمثل في مثلث المتساوي الأضلاع. متساوي الأضلاع يعني تريونغل إكيلاتيرال. إكيلاتيرال سميناه، عطيناه الاسم ديال تريونغل إكيلاتيرال. أما بالنسبة لاباز ان جي او فهي هذه هي لاباز، غادي نعطوها الاسم ديال تريونغل ريكتانغل يعني مثلث قائم الزاوية. وغادي نشوفوا السؤال رقم تي بي. Citez un segment dont la longueur est égale à la hauteur du prisme. هاد السؤال هذا غادي نلقاو المعطيات ديالو في الفيغور نيميرو 3. فيغور نيميرو 3 عندنا القطعة او ا هي اللي تتحقق لنا الارتفاع، وهي طول ديال هاد القطعة تيساوي لنا الارتفاع ديال هاد الشكل. غادي نشوفوا السؤال رقم petit c. Nommer une face latérale. هاد لا فاس اللي عندنا هنايا اي دي كا او تتمثل لينا معين، بمعنى لو سونج. هذا هو المطلوب منا، هذا هو الاسم اللي كان مطلوب منا وهو لو سونج. تي دي indiquer le nombre d'arêtes cachées. لو نومبر داريت كاشي بالنسبه لهذا الشكل هذا الفيغور نيميرو 3 عندنا هذا المعين اي دي كا او باين كامل، ولكن عندنا بالنسبه لهذا المعين ديال ام ا تي خصنا واحد النقطه، يعني غناخذوا هذه النقطه هذه تقريبا، فحاولنا ان ندير واحد النقطه اعتباطيه. هنا عندنا او، هنا درنا او بريم، بمعنى عندنا او بريم ام او بريم تي. هادو هما علاش نبحثوا، هادو هما لي نومبر داريت كاشي. عندنا جوج اللي هما او بريم ام اي او بريم تي. هادو هما جوج ديال لي نومبر داريت كاشي اللي تنحوسوا عليهم. غادي نشوفوا exercice numéro 3. Exercice numéro 3. Un prisme droit a pour base un triangle. Combien y a-t-il de sommets, de faces et d'arêtes? بالنسبة للسؤال المطروح هو أنه بالنسبة للموشور القائم شحال عنده من سومي، شحال عنده من رأس، وكذلك شحال عنده من فاس اللي شحال عنده من وجه، وكذلك شحال عنده من أحرف. الموشور القائم عنده 6 ديال لي سومي،
5 ديال لي فاس وعنده 9 ديال لي زاري. Passons à l'exercice numéro 4. Répondre les questions de l'exercice précédent. Si la base est un parallélogramme. بالنسبة للإجابة على السؤال رقم 4 خصنا نرجعوا ليه إلى السؤال رقم 3. يعني واش البريزم دغوا تيدخل في لي باراليلوغرام؟ نو سي با ان باراليلوغرام. اللي حمتاش اللي كاين عندنا في لي باراليلوغرام هو ريكتانغل كاري لوسونج يدخل عندنا المربع والمعين والمستطيل. دونك قلنا l'exercice numéro 5. Exercice numéro 5. Reproduire la figure et dessiner les arrêts cachés pour obtenir une représentation en perspective cavalier. كان مطلوب منا في السؤال أننا نرسمو الأحرف المختفية اللي ما تتبانش لنا في الشكل وهي اللي رسمنا دابا على هذا الشكل هادي. يعني هاد الأحرف هذا تيسمى الارتفاع ديال هاد الشكل هذا، وحاولنا أنه يكون عندنا المثلث طبق الأصل ديال هذا، فتناخذو تيكون عنده نفس لي ميزور قائم الزاوية تيكون عنده نفس لي ميزور ديال هذا المثلث هذا. فهذا هما الأحرف اللي كان مطلوب منا أن نرسمو في السؤال رقم 5 في l'exercice numéro 5. Passons à l'exercice numéro 6. Exercice numéro 6. Combien d'arrêts perpendiculaires à la face ABC peux-tu trouver? Cite-les toutes. بالنسبة للسؤال رقم 6 فالمطلوب منا أننا نحدو الأحرف العمودية على المثلث ABC الأحرف العمودية. فالمبين في الشكل أن الأحرف العمودية اللي على الشكل على المثلث ABC هو FC و DA و EB. كان هذا هو الجواب لسؤال رقم 6. غادي نشوفو l'exercice numéro 7. Colorez les dessins suivants pour qu'ils représentent des prismes droits en perspective cavalier. عندنا 4 ديال les figures. عندنا figure A, B, C et D. Les figures اللي شادين dessin ديال un prisme droit هما A et C، هما اللي لوناهم باللون الرصاصي. علاش B و D ماشي هما؟ ما عندهمش نفس لي باز، يعني ما عندهمش نفس القاعده. هذه عندها نفس القاعده ولكن هذه ما عندهاش نفس القاعده، وكذلك هذا الشكل ديال الدي. دونك رسمين هما فقط اللي تيمثلوا لينا المطلوب في السؤال رقم 7 وهما A et C. Passons à l'exercice numéro 8. Combien de faces comporte le prisme droite suivant? شحال عندنا ديال الأوجه اللي تيحتوي عليها الموشور القائم؟ تحتوي الموشور القائم على 5 ديال لي فاس. نشوفوا السؤال رقم 2. Quelles sont les longueurs AC et BE؟ عندنا AC، نشوفوا AC شحال لا ميزور ديالها. AC عندنا هنايا تتساوي لنا نفسها DF، c'est-à-dire أن AC تتساوي لنا نفس الميزور ديال DF، تتساوي لنا 202 سنتيمتر. أما بالنسبة ل BE فهي نفسها CF وهي نفسها AD. دونك دوم أن AD تساوي لنا BE تساوي لنا CF، فعندنا AD تساوي لنا 4.5، دونك BF تساوي لنا 4.5 سنتيمتر، et CF هي الأخرى تساوي لنا 4.5 سنتيمتر. Question numéro 3. Question numéro 3. Tracez un patron de ce prisme droit. كان مطلوب منا في السؤال أننا نرسمو المنشور أو النشر ديال البريزم droit.
فهو بالنسبه لنا كان هذا هو الشكل اللي رسمته لكم في قلب هذا ليكزارسيس. فعندنا شكل هكا تيكون على شكل مستطيل، وتيكون عنده واحد العين هكا، وتيكون عندنا واحد جوج المثلثين. هذا هو الشكل ديال الموشور القائم. هذا هو الشكل ديال الموشور القائم، وهذا هو النشر ديالو. Donc passons à l'exercice numéro 9. Exercice numéro 9. On considère un cylindre de 84 cm de haut et de 6 cm de rayon. La question: quel est l'aire d'une base résultat arrondi à 1 cm carré près؟ السؤال المطروح عندنا وهو حساب المساحة ديال واحد لا باز. باش غادي نكالكولي المساحة ديال واحد لا باز تيخصنا يكون عندنا بي فوا ار فوا ار. بي اللي هو معروف 3.14، ار عندنا 6 سنتيمتر، و ار تاني اخرى هي 6 سنتيمتر. دونك غنديرو 3,14 فوا 6 فوا 6 est égal 113,06. كانت هذه هي النتيجة ديال السؤال رقم 1 سنتيمتر كاري. غادي نشوفو السؤال رقم 2. Question numéro 2. Quelle est l'aire latérale du cylindre résultat arrondi à 1 cm carré près؟ بالنسبة للجواب على هذا السؤال السؤال المطروح هو إيجاد المساحة الجانبية ديال السيلندر ديال السيلندر. دونك الطريقة باش غادي نوجدوه هو 2 في بي في ار في اش. 2 غنضربوها في بي اللي هي 3.14 في ار اللي هو الشعاع في اش اللي هو الارتفاع. دونك غادي نصيبو 2 هي هذه، بي هي 3.14 في ار اللي هو الشعاع 6 سنتيمتر في اش اللي هي 84 سنتيمتر. الكالكول ديالهم غيعطينا 3165,12 سنتيمتر كاري. هذه هي النتيجة المحصل عليها في الجواب ديال الرقم 9. لا تنسوا متابعي الاشتراك في القناة والضغط على زر اللايك، وكذلك الضغط على زر الجرس حتى يصلكم مني كل جديد. إلى الملتقى إن شاء الله تعالى، ولكم مني فائق الاحترام.